شغل جهة منكوبه، ما كان حتى شيء، ادنى الشروط ما فيهاش. فهمت؟ الطرقات راك تشوف فيها راها مازال طينه، طيح شوية تاع وما كاش اللي يخرج. شكون اللي يسكن بلا ما؟ ها هي الدار مبنيه، ما كانش الماء. خاصنا قنوات الصرف الصحي. الناس راه ساكنة بزوزها، حاشاك، القنوات الصرف الصحي ما كانش، l'éclairage ما كانش، الطريق مازالت راها piste ما كانش. راك عارف، حي راه presque راه قول في واحد 4 سنين ولا 5 سنين رانا عايشين واحد العيشة تاع شغل بلاد ما استقلتش وصاي. دخلنا في الانشغال هذا مع المديرية هذه، درنا معاهم وقال لك اودي الانشغال هذا فعلا راه لاحق. واش هي المقاوله هذه؟ راها résiliée، ورحنا في صدد اعاده تقويم المشروع باش نعاودوا ننطلقوا في المشروع من جديد ان شاء الله.